طبعا اللي حصل في الماتش النهارده لو جينا نرجع لبند رقم 108 الاتحاد الافريقي بيقول ايه، كلنا هنعرف ان اللي حصل ده يبقى الفريق ده لازم هيتعاقب، يا اما بخساره المباراه، يا اما باعاده المباراه، يا اما بغرامه ماليه. فتعالوا نشوف علشان بس لو حد عمل فيها مش شايف. تمام، شوف كويس. بس السكينه بتاعه بره الملعب. بص خدها خباها خدها خباها خدها خباها. اعمل نفسك مش شايف بقى. سلام عليكم.